السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مرأة سعيد لكل مرأة جزائرية. bon، البارح قلت لكم خيروا حاجة ندير لكم فيها promotion. كانوا بزاف حوايج كنتو حابينهم يكونوا promotion بالنسبة للنساء، بصح انا خيرت الحوايج ان شاء الله اللي قلتهم الكل. بسم الله الرحمن الرحيم. وزدتكم حوايج من عندي. ال crème chantilly، كاين بزاف اللي قالوا لي crème chantilly، قلبنا لكم 110,000 اليوم بركة خاوتي بمناسبة عيد المرأة. طماطم هذه كنا نبيعوا فيها 10,000، قلبناها 3 ب 25. ال flan تاع منال هذا كان ب 30,000 ولا ب 27,000. ال fromage Denti هذا 250 غرام كان ب 17,000 ولا ب 14,000. المارغرين فلوريال 9000. كاشير هذا تاع كريبه تاع 900 غرام، ثلاثة كي من هذه 50,000، تدي واحدة حلوة، واحدة حارة، واحدة pâte. البلاط هذا الصلامي هذا تاع اللحم كانت تدير هذه 150,000، انا غلبناها 80,000. نابولي بمناسبة عيد المرأة ولا 78,000. هاي شفت المرأة. زيد maïs هذا 16,500 بمناسبة عيد المرأة. دومتي هذا بيدون فيه 2 كيلو ب 50,000، كان يدير 80,000. 65,000 لونشون تاع عمار. كاشير بلاط صغير 3 ب 25. زبدة الربيع ها بمناسبة عيد المرأة قديها 47,000. هاي زادت خاوتي، كنا نبيعو فيها 45,000، دوكا راهي يدير أكثر، راهي جملة أكثر من 50,000. qualité ربي يبارك. الكومبوت بمناسبة عيد المرأة دورهم معايا دور 17,500. أروح أولي دور. الحوايج اللي دومونديتوهم بزاف، عندنا الجوز ولا 117,000، اللوز ولا 160,000، الكاوكاو ولا 46,000، الزبيب هذا الاصفر ولا 90,000، عين البقرة هذه 90,000، الزبيب هذا 80,000، عين البقرة قلنا 90,000، المشماش 200,000 برك. وشوفوا انا درت لكم كوستوكم وانتم عليكم ال partage نسا ورجال، parce que même لي موش مراة عندهم مراة ولا مرتو مراة ولا اختو مراة، خاوتي نتهلاونا في ال partage. وعيد سعيد وربي يطولنا في عمر امتنا وخواتاتنا وجداتنا واللي قراونا وجميع وحده جزائرية، ربي يطولنا في عمرها.